هعمل ايه لطريقة فتح الكروت. انا عندي الكروت اهو، بتبقى ظاهرة زي عندكم كده اهو، يعني انا معمول عليها كلها علامات استفهام. تمام. افتحها ازاي؟ نيجي نبص على الكروت بتاعت النهاردة اللي جاية، انا هوضحها لكم اهي في الصورة. تمام. ناخدها واحد واحد. انا عندي في البي ار هنا اول كارت اهو، اللي هو الاكس، يعني بيقول لي الكارت ده هتفعله. طيب تعالى نروح نشوف الاكس كده. تمام. في البي ار. تمام. طبعا انا جبتها منين؟ من الماين. من الماين من تحت رحنا على البي ار. تمام. هنلاقي الاكس ار. هو بيقول لي البي ار دوت. تمام. المفروض لو هو مقفول عندك هتنفذ المهمة اللي مطلوب تحت منه، هتلاقي مكتوب تحت منه لو معمول عليه علامة قفل. مش معمول عليه علامة قفل، تضغط ضغطة واحدة. تمام. كده فتحت أول كارت. تمام. كده فتحت أول كارت. طيب نشوف الكارت التاني كان ايه. الكارت التاني تاني اللي معمول عليه علامة قفل، هتنفذ المهمة اللي مكتوبة تحت منه، هيبقى كاتب لك المهمة ايه. تمام. تاني كارت في الماركتس. تمام. فعندنا هنا الكارت الأولاني اهو، دي او. تمام. طيب نروح نشوف دي او ده. تمام. في الماركتس. تمام. الماركتس، الكارت اهو. تمام. هنضغط ضغطة واحدة، جو. تمام. جميل. هروح على الكارت التالت. الكارت التالت كان اللي تحت منه مباشرة، التريدنج بوت. تمام. اهو التريدنج بوت. تمام. طبعا انا عشان فاتح الكروت قبل كده مسبقا، يعني انا يعني امبارح صارف 40 مليون في فتح الكروت، فهي خلاص مش معمول عليها علامة قفل. لكن انت لو معمول علامة قفل هتنفذ المهمة اللي عليه. طيب المهمة دي انا شارحها قبل كده، انا اهو جالي 5 مليون مجرد ما طبقت، جالي الانقطاع. تمام. من كتر الاشعارات بضطر ان انا اسجل الفيديو اكتر من مره. تمام. طيب انا كده مجرد ما فتحت الكروت هطلع لفوق كده، هطلع لفوق كده، هطلع لفوق كده، هلاقي ان الكروت عندي اتفتحت اهي. التلات كروت اتفتحت. دول التلات كروت بتوع النهارده على فكره، دول التلات كروت بتوع النهارده. تمام. اللي تقدروا تفتحوهم فهتعملوا 5 مليون بتاريخ النهارده 9/6/2024. تعال نبص بقى الرقم عندي، انا كنت 22 بقيت 27 مليون. تمام. دي طريقة فتح الكروت، ودي الطريقة العملية. طبقوها، وكل يوم أنا هسيب لكم الكروت اللي هيتم فتحها، وإن شاء الله ده هيحقق معاكم حاجة كويسة. سلام عليكم. طبعا الناس اللي بتسأل على الرابط، كل حاجة تحت الفيديو.